نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. أخوكم في الله عاطف جوهري. اليوم نحن نتوجه وندرس ونتعلم موضوعا جديدا، وهو في المواضي وأيضا محلات الوضوء. مواضي ومحلات الوضوء يقال يعني موضع يتوضأ فيه. نحن نتوضأ في موضع خاص في المساجد وأيضا في المدارس وأيضا في الجامعات. المكان الذي نتوضأ فيه مطهر يعني مقام وموضع يقال له مواضيع محلات الوضوء. يقال في اللغة الأردية وضوخانة. محلات جمع محل، مصدر ميمي مكان يعني، والمعنى المكان الذي يحل فيه. وأيضا يقال مثلا محل الإقامة، محل التجاري، الدكان، الحانوت. وأيضا يقال مثلا هذا الشيء لا محل له يعني لا موضع له. حوار: كيف تركت محلات الوضوء؟ مثلا الطالب جاء إليك وتوضأ وهو جاء من المواضي، وأنت الآن تسأله كيف تركت محلات الوضوء. ترك يترك من باب نصر ينصر، اترك لا تترك. كيف ترکت وكيف ترکتی محلات الوضوء للمؤنث. وضو خانے کو کیسے چھوڑا آپ نے؟ كانت مكتظة بالطلاب. كانت مكتظة بالطلاب. مكتظة اسم يعني كانت المواضي، كانت محل يعني كانت يعني أي المحلات الوضوء مكتظة بالطلاب. مكتظة اكتظ يكتظ اكتظاظ من باب افتعال، معناه امتلأ. امتلأ واشتد. يقال مثلا اكتظ المكان بالناس يعني امتلأ المكان بالناس. وأيضا يقال امتلأ الوادي، اكتظ الوادي بالناس، بھر جانا یعنی بھری ہوئی تھی طلباء سے. وضو خانہ جو ہے وہ طلباء سے بھرا ہوا تھا. هناك مثلا عندما يكون الناس كثير ازدحام، هناك خاصة في الحفلات تكون الازدحام كثيرا في المواضي، وهذا قال كانت مكتظة بالطلاب. إذن علي أن أسرع يعني لازم علي أن أسرع. إذن وهذا حرف جواب وأيضا حرف جزاء وأيضا مكافات مثلا. وهذا حرف يقع في صدر الكلام يعني معناه الجواب. يعني إذا كانت محلات الوضوء مكتظة بالطلاب فالجزاء إذن علي أن أسرع. إذن علي أن أسرع. وهذا جواب لكلام سابق. وأيضا وهذا مثلا إذن علي أن أسرع. وإذا مثلا يقال إذن علي أن أسرع، كانت قبل ذلك أنت كما بينت يعني المواضي مكتظة بالطلاب، فما هو الجواب؟ يعني فماذا نفعل؟ وهذا يجيب إذن علي أن أسرع. یعنی جو کلمہ اذن ہے نا یہ حرف جواب اور جزا ہے. یعنی پیچھے کوئی لفظ ذکر کیا تو اب اس کا کوئی جواب دینا چاہ رہے ہیں، اس کا یعنی کوئی ہے کہ اس کا ایک نتیجہ معلوم کرنا چاہ رہے ہیں تو اس وقت اذن آتا ہے. اور یہ جو ہے عموماً فعل مضارع پر جو ہے وہ داخل ہوتا ہے. اذن علیک، اذن علی ان اسرع. اسرع یسرع، اسرع جلدی کرنا. اذهب راشدا ونلتقي بعد الصلاة. اذهب راشدا يعني عاقلا، وأيضا راشدا يعني المستقيم على طريق الحق. يعني اذهب مستقيما عاقلا يعني سیدھا چلے جائیں، ادھر ادھر مت جائیں. ونلتقي بعد الصلاة يعني نلتقي الملاقات بعد الصلاة.
عفوا أيسعني أن أتوضأ قبلك لأنني مستعجل. مثلا هذا الطالب وهذا الرجل الآن وصل إلى المواضي، هناك ازدحام كثير وما جاءت نوبته حتى الآن، وهو يلتمس من رجل جاءت نوبته ويسأل أيسعني أن أتوضأ قبلك؟ أيمكن لي أن أتوضأ؟ أيمكنني؟ هل أستطيع أن أتوضأ قبلك أي من قبلك؟ لأنني مستعجل، أنا مستعجل، استعجال جلدی میں ہوں. لا بأس، تفضل تفضل، تشریف رکھیں، وتوضأ قبلي. ما هذا؟ الماء مالح جدا لا يستاغ. الماء مالح، مالح معنى غير عذب، يعني ماء، يعني مثلا يقال به ملح، يعني هذا الماء ملح، يعني وأيضا يعني مالح جدا، يعني في هذا الماء ملح جدا لا يستساغ. استساغ، يستساغ، استساغ، يعني معناه وجده سائغا هنيئا وسهل الدخول في الحلق. الماء والطعام إذا كان سائغا وهو يسهل دخوله في الحلق، الإنسان يستطيع أن يأكله ويشربه بسهولة، وهذا الطعام يكون يعني يستغاث، يعني يستساغ. استساغ، يستساغ، استساغ اس کا معنی اچھا لگنا، یعنی پھر تو یہ یعنی ناقابل برداشت ہے. نعم. المياه الجوفية في هذه المدينة هكذا تكون. المياه جمع ما معناه، يعني المياه الجوفية الماء الذي يكون تحت التراب يقال له المياه الجوفية، يعني بورنگ کا پانی. في هذه المدينة هكذا تكون، يعني هكذا مالح جدا به ملح لا يستساغ. أما كان بوسع المدرسة أن تهيئ الماء العذب، يعني ألا يستطيع المدرسة، ألا تستطيع المدرسة، أما كان بوسع المدرسة، یعنی کیا مدرسے کی استطاعت میں نہیں ہے ان تهيئ الماء العذب، میٹھا پانی کا انتظام کرے. هيئ يهيئ تهيئ. كما تعلم ماء الإسالة لا يكفي. ماء الإسالة لائن کا پانی، الماء الإسالة يقال في الأردية، لائن کا پانی، جو لائن کا پانی نہروں سے، چشموں سے لایا جاتا ہے. لا يكفي لأن الطلاب كثيرون، لأن الطلاب كثر، جمع كثير، كثيرون وكثر، هنا هذا جمع، كثير جمع سالم وكثر جمع مكسر. لكن المياه العذبة تباع عبر السهاري. زيد. لكن المياه العذبة تباع عبر السهاري. سهاري جمع سهريج معناه ٹینکر، يعني تباع هذه، يعني هذه المياه العذبة تباع بعبر السهاريج، يعني بیچا جاتا ہے ٹینکر کے ذریعے سے. صحیح، يعني صحیح هذه المياه العذبة تباع عبر السهاريج ولكنها غالية، غالية جدا، يعني بہت زیادہ جو ہے وہ مہنگا ہے. ليس هذا بوسع المدرسة، ليس هذا بطاقة المدرسة. إذن علينا أن نكتفي بهذا الماء، إذن لازم علينا أن نكتفي بهذا الماء. يعني مثلا إذا كانت الماء غالية وليس بوسع المدرسة، الجواب إذن علينا أن نكتفي بهذا الماء، يعني لازم ہمارے لیے کہ ہم اس پر اکتفا کریں. نعم. فأنت طالب ويجب أن تتحمل، برداشت کرنا. تحمل يتحمل، تحمل برداشت کرنا. أنت طالب علم يجب عليك أن تتحمل هذه المشاكل.